احنا حاليا في مدينة الأشباح. عدد سكان هاي المدينة 0. يا أهل المدينة، Okay, you were back it's there. So tomorrow 8:30 I come here. Okay, nice. I was here. You was here in 2011? Yeah. So until now they are afraid to no school. No. To come back Yeah. because of It's the only nuclear. reason is nuclear. احنا قررنا نطلع على مقاطعة فوكوشيما شمال طوكيو. هاي المنطقة بال 2011 صار فيها أقوى زلزال بتاريخ اليابان، وصل قوته إلى 9 درجات، وبسبب هذا الزلزال صارت تسونامي وغرقت كل المدن اللي على الساحل، وتدمرت مصانع الطاقة النووية، وبسبب الشعاع النووي كل سكان المدينة غادروا وما في حدا ساكن هناك. Good morning. وطلعنا مع السيدة يابانية صاحبة الشقة اللي أنا كنت ساكن عندها، وراح نسوق 1.5 ساعة بالسيارة. احنا وقفنا نجيب قهوة حاليا ومنطلقين عشان نشوف المدن هاي اللي اتضررت من الكارثة، فراح نروح مع بعض. هاي جود مورنينج. والله احنا رايحين لقينا الساكورا لسه موجودة. Not finished. شجر الساكورا المفروض انه خلص احنا لانه احنا قربنا على الصيف. فتابة. Yeah. Okay. وهون بقول لك ما بتقدر تمشي برا بالشارع او حتى تيجي بالموتورسايكل. You cannot walking here or use motorbike. Yes. لسه في نسبة قليلة منه، بس قاعدين بيحاولوا ينظفوا ورجعوا السكان، ولكن السكان مش راضيين يرجعوا. ممنوع الدخول عليها. すいません。ここからもう入れないですか？もうこの先もう4つぐらいゲートあるから、need to police station permit. Close. لما حاولنا ندخل كانت كل الطرق مغلقة. Yeah, close. في هاي الحالة ما كان في إلا طريقة واحدة عشان ندخل نصور. اوكي باي باي. So maybe وش مي لك هسه انا بدي اطلع لانه ممنوع هسه. يلا باي. ممنوع ادخل على الجزيرة هاي، فلازم مسكر المدينة محوطة، فلازم ادخل من بين الشجر. هاي المدينة فيش حدا عايش فيها. صراحة أعرفكم عليها. طبعا هم ليش مانعين الناس يدخلوا عليها؟ عشان ما حدا يجي يسرق من البيوت هاي وغير هيك، لأنها مش نظيفة 100% من الشعاع النووي. هاي دمروا على الكامل. موظفين اللي كانوا هون. هاي الهدوء في هاي المدينة مش طبيعي.
ولا حدا من السكان راضي يرجع يعيشون. حتى الحكومة بتحاول ترجعهم، بتقول لهم احنا قاعدين بننظف، بس ما صار في ثقة مع الحكومة. There have been weekly demonstrations outside the Prime Minister's office. ب 2011 لما صارت الحادثة 15,000 واحد ماتوا بسبب الحادثة هاي، 16,000 مفقودين، 22,000 واحد انجرح، وفي ناس بتصيبهم أمراض مستقبلية. تقدر تدخل أي بيت هون. هذا بيت واحد من البيوت المدمرة. سكان هاي المنطقة هسه حاليا مكتوب على ويكيبيديا 0. طبعا هاي اللي خلفي محطة قطار كاملة للجي ار، يعني القطار السريع، كانت شغالة هون، هسه انتهت، مهجورة صارت. سيارات متروكة هون. Japan's plan to clean up the accident is unprecedented. يعني لو تفكروا فيها زي قنبلة نووية نزلت هون والناس كلها هاجرت من هون. فهسه الحكومة 2017-2018 فقط فتحوا المدينتين هدول. 福島では来年春までに帰還困難区域を除く避難指示を解除し عشان ينظفوا شعاع، بس السكان ما بيقدروا يرجعوا، ولا هم السكان أصلاً بدهم يرجعوا. واحد من البيوت This is totally disaster. علاء الدين. طبعا بعيدا يا اخوان عن التصوير، صراحة اشي عن جد بحزن. لما الواحد يضطر انه يترك بيته وواحد من اهله يموتوا، نص سكان هاي المدينة ماتوا والنص الثاني تركوا المدينة وما قدروا يرجعوا. يعني انا قاعد بصور ومصدوم، يعني مصدوم من الاشياء اللي قاعد بشوفها. يعني احنا هون مثلا باليابان انا قادر اصور، بس في اماكن ثانية اخواننا بسوريا فلسطين والناس اللي هاجروا وتركوا بيوتهم واضطروا، الناس لما تطلع من بيوتها وتترحل وتهاجر. ولكن انا بآمن بشغله، انه بكل مكان بتسافر عليه انت you can call it home، لانه الناس اللي حواليك هم اللي راح يحسسوك انك مش غريب عنهم. انتهت جولتنا هون. حبيت افرجيكم هاي المدينة والكارثة اللي صارت هون ب 2011. هاي تعتبر اكبر كارثة صارت في تاريخ اليابان، طبعا بعد الحرب العالمية الثانية. طبعا هي تسمى مدينة الاشباح لانه ما حدش عايش فيها. سوي لايك للفيديو خليه يوصل لعدد اكبر. يا مغسلة كانت هاي. طبخنا بسم الله. اوه رجعنا يا اخوان. Can we come at night? Scary yeah? Here. حطيتها في مشاكل قبل شوي انا. وقفتنا الشرطة. ممنوع انه تصور جوا، بس الحمد لله عدتها خير. فلا تنسوش تعطونا لايك. رح نرجع على كوراياما هسه، هي المحطة اللي أنا جيت منها. كان صعب جدا الوصول لهون يا أخوان. حاليا من هناك رح ناخذ القطار ونروح على طوكيو، ومن طوكيو رح ننزل تحت على الجنوب 7 ساعات حتى نوصل على هيروشيما.